ليش هيك وقف هالماي شبو؟ قول سكران ما؟ عم تصور الكاميرا هو دايخ او جيته الجلطة او في شي كان. لازم يحط الاولاد اهم شي. على نفسي اعرف شو رح يصير بالاخير. سكران. اوه عم كان وقع بالولد الثاني. ما شاء الله محلى اولاده. يعني شو هذا؟ ابدل الحلقة. كل الوقت ناطر ابدل. انا ببالي رح تدعس السيارة، ببالي رح تجي جلطة، ببالي رح يقتلوا واحد. ابن الحرام شو عرف انه في كاميرا؟ ابن الحرام. الله يفضحه. لا تمسكوا بالمقاطع لاخر شيء، هي السوسي بشعة.